لا لله الحمد في كل حالة هو الخالق الأشياء كلا بحكمته يفيض إليهم رحمة بجواده وفضل وإحسان ولطف ومنة صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات وجوب علينا شكر فضل إلهنا بآلائه من غير حد وحسرات وأشهد أن الله لا رب غيره مصور كل الخلق من غير صنعتي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات وكرم بين الخلق أبناء آدم وأرسل رسلا بالكتاب والسنة وخير منهم شافع الخلق أحمد وأمته سماهم خير أمتي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات ومنهم شموس ثم بدر وأنجم وشهب الربيع في السماء العالية ومنهم كشمس في البطائح لائحة جلت نورها في الشرق والغرب ضوءتي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات وأحمد كبيرا اسمه المتبرك أبوه أبو الحسن علي المقنتي على جدي صلى الله وسلم صلاة وتسليما وأعلى تحياتي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات وآل وأصحاب ومن تابعوا له وأولاده من كل عام
خاصتي ورضوان ربي عنكما طلع طليع وما دار أفلاك البرج بحكمتي عفى الله عن مدة في غوث البرية وسماع مدح كل شؤم وزلتي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية.